السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس طه حسين البدري من قناة البدري. في فيديو النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنتكلم عن عنصر جديد من العناصر الإلكترونية. هنتكلم عن الريلي. طبعا الريلي بيعتبر من العناصر المهمة جدا جدا في العناصر الإلكترونية وفي عالم الإلكترونيات. عمل نقلة كبيرة جدا في عالم الإلكترونيات. وفيديو النهاردة إن شاء الله هنعرف إزاي العنصر القيم ده عمل طفرة كبيرة جدا في عالم التكنولوجيا وفي اللوحات الإلكترونية. ولك أن تتخيل أن 99% من الأجهزة الكهربائية اللي موجودة عندك في البيت بداخلها بيحتوي على ريليه. طبعا التكييف، الغسالة، الثلاجة، أغلبية الأجهزة الكهربائية موجود فيها الريليه. على سبيل المثال لو عندنا تكييف تمام وفي ريليه في مشكلة، ان الكمبرسور او الوحده الخارجيه مش هتشتغل، وده بسبب ان في مشكله في الريليه. برضو الثلاجه لو الريليه في مشكله بتاع الثلاجه، الكمبرسور بتاع الثلاجه مش هيشتغل. وكذلك برضو الغساله. وعشان نبقى متفقين من بدايه الفيديو ان شاء الله هنقسم الفيديو بتاعنا لجزئين. الجزء الاولاني هيبقى جزء نظري، هنتعرف على بعض البارامتر بتاعه الريليه، وهنتكلم عن شويه نقط كده عن الريليه. وفي الجزء الثاني ان شاء الله يبقى الفيديو عملي، هيبقى معانا مجموعه من الريليهات المختلفه، في منها السليم وفي منها البايظ. هنختبر كل واحد وهنشوف ازاي هنعرف نفرق ما بين السليم والبايظ. طبعا عندنا كذا طريقه ان احنا بنحدد الريلي ده بايظ. ان شاء الله هنستخدم الطرق الممكنه، وهنستخدم تقريبا 3 أو 4 طرق ان شاء الله. ممكن تختار اي طريقه وتمشي عليها بحيث ان انت تعرف ان الريلي ده بايظ ولا سليم. فلو انت مهندس او لو انت طالب او لو انت فني حابب مجال الالكترونيات وحابب ان انت تصلح اي عطل الكتروني موجود في جهاز كهربي، لو غساله او ثلاجه او تكييف في مشكله عندك في البورده، تمام. فيديو النهارده ان شاء الله هيساعدك ازاي تتعرف على عنصر مهم جدا في العناصر الالكترونيه اللي هو الريليه. هنعرف ازاي لو انت عندك ريليه في البورده فيه مشكله او بايظ او محروق، ازاي ان انت تعرف بسهوله تحدد ان الريليه ده بايظ داخل البورده او ممكن تخرجه من البورده. هناخد الطريقه ديت والطريقه دي ان شاء الله. طبعا انا قسمت الجزء النظري بتاع الريليه ل7 نقط مهمين ان شاء الله هنتكلم عنهم. هنتكلم عنهم في عجاله. طبعا اول نقطه هنتكلم عنها ما هو الريليه. النقطة الثانية كيف يعمل الريليه. النقطة الثانية ما هي استخدامات الريليه. النقطة الرابعة طريقة توصيل الريليه. النقطة الخامسة أعطال الريليه. النقطة السادسة طريقة الكشف على الريليه. طبعا النقطة السابعة والأخيرة إزاي إن إحنا بنقرأ الداتا شيت اللي موجودة على الريليه، وإزاي بناخد البيانات الصحيحة من الريليه. طبعا دول ال7 نقط الرئيسية اللي احنا هنتكلم فيهم ان شاء الله عن الريليه في الجزء النظري. وبفكر حضراتكم في جزء عملي بعد ما نخلص الجزء النظري في نفس الفيديو ان شاء الله تستفيدوا جدا من الجزء العملي. فيلا بينا على بركة الله نبتدي الشرح، خليكم معانا. طبعا الريليه ده عبارة عن مفتاح كهرومغناطيسي، تقدر تعتبره زي سويتش اون واوف، بيفصل التيار وبيشغل التيار. طبعا دي بس اللي بيأدي الوظيفة دي فقط. طبعا الريليه بيتكون من جزئين. أول جزء اللي هو الجزء الميكانيكي، والجزء الثاني اللي هو المغناطيسي، تمام. الجزء الميكانيكي عشان طبعا يوصل نقطة بنقطة، والجزء المغناطيسي اللي هو كويل بيمر من خلاله تيار، تمام. فبالتالي بيولد قوة. القوة ديت بتأثر على الجزء الميكانيكي، بتخلي الريليه يا اما اون يا اما اوف. طبعا نقدر نعتبره ان هو مفتاح ميكانيكي بيتم التحكم فيه عن طريق ان احنا بنطبق عليه جهد كهربي. لما بنطبق عليه جهد كهربي بيمر تيار في الكويل بتاع الريليه، وبالتالي بيتولد قوة بتؤثر على الجزء الميكانيكي اللي موجودة داخل الريليه، وبتقفل نقطتين ببعض. يعني من الاخر كده نقدر نقول ان الريليه ده نقدر نعتبره زي سويتش اون واوف على حسب الجهد المطبق عليه. طبعا بتديله جهد معين، وبالتالي المفتاح بيقفل
بتفصل عنه الجهد ده. المفتاح بيبقى في وضع الأوبن. طبعا حضراتكم لو فتحتوا جوجل وكتبتوا في السيرش ريلي هنلاقي ان الترجمة بتاعتها بالعربي المرحل. طب يعني ايه؟ نفهم من كده ايه؟ كلمة مرحل معناها ان انت بتنقل حاجة من مكانها بتوديها لنقطة تانية. طيب الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان الريلي، في كلمة الريلي بالعربي يعني مراحل، من اسمه كده ده بينقل لنا حاجة معينة وبيوديها لنقطة تانية. طيب هنيجي لجزء رقم 3، استخدامات الريلي أو فيما يستخدم الريلي. طبعا الريلي بيستخدم في مجالات كتير جدا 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 لا تعد ولا تحصى. طبعا من ضمنها ومن أهمها الأجهزة الكهربائية. نقطة رقم 4، طريقة توصيل الريلي. طبعا الريلي اهم حاجة ان انت تعرف تحدد اطراف الريلي عشان بعد كده تعرف توصل الريلي بالطريقة الصحيحة وما تحرقش الريلي. طبعا زي ما قلنا ان الريلي عشان يشتغل بيبقى محتاج تغذية، ايا كانت التغذية، 6 فولت، 9 فولت، 12 فولت، 24 فولت دي سي. تمام، فبنديله التغذية اللي بيستحملها او اللي بتبقى مكتوبة على الريلي، لان حضراتكم عارفين ان كل ريلي بيبقى له تغذية معينة او قيمة معينة من الفولت تشغله. لو خد اقل من كده ما بيشتغلش، ولو خد اكتر من كده بيسخن وبعد كده بتحصل مشاكل في الريلي. وعشان نعرف الريلي بيشتغل ازاي هناخد معانا الريلي ذو تحويلة واحدة اللي هو بيبقى طرف واحد بيوصل طرف واحد كمثال. طبعا الريلي بيشتغل ازاي؟ احنا بنطبق على الريلي زي ما قلنا في التعريف اللي فات، بنطبق عليه جهد كهربي وليكن 12 فولت دي سي، وبالتالي لما بنطبق عليه جهد كهربي بيأثر على الكويل وبيتولد تيار. التيار بيمر من خلال الكويل. نقدر نستنبط ان الريلي بيشتغل ازاي. طبعا الريلي بيبقى طرفين التغذية بتوعه عبارة عن كويل بيتم تطبيق جهد كهربي وليكن 12 فولت دي سي، وبالتالي عند تطبيق الجهد الكهربي على الكويل بيتولد تيار. التيار بيمر من خلال الكويل وبالتالي يولد حركة. الحركة دي بتؤثر على الجزء الميكانيكي اللي في الريلي، وبالتالي الريلي بيقفل وبيبقى في وضع اون وبيوصل النقطتين ببعض. هنيجي في طريقة توصيل الريلي. تمام، بتحدد طرفين الكويل اللي قلنا عليهم قبل كده. تمام، بنحدد الطرف الاولاني والطرف الثاني. تمام، بنحددهم عن طريق الافو. وبعد ما بنحدد طبعا الكلام ده هنشوفه في الجزء العملي بالتفصيل. هنحدد اطراف الكويل. حددنا اطراف الكويل بنطبق عليه الجهد المطلوب وليكن 12 فولت دي سي. تمام، اول ما بنطبق عليه الجهد المطلوب بنسمع صوت الريلي، صوت التكه بتاعت الريلي. تمام، بيقفل معانا وبيبقى كده اون. تمام، ده لو كان تحويله واحده. طبعا لو كان تحويلتين تمام على حسب هو نورمال اوبن او نورمال كلوز، يعني بيبقى في الوضع الطبيعي موصل ولا لا. وعشان تعرف طريقة توصيل الريلي، تمام، بيبقى مرسوم على الريلي كل رجل بتبقى مترقمة. تمام، وطرفين التغذية بيبقى ما بينهم علامة الكويل، بيقول لك خلي بالك ان انت بتطبق الجهد على البنتين دول او على الرجلين دولت. تمام، دول مصدر التغذية بتوع الريلي. اما لو انت خالع ريلي من البوردة، تمام، فانت بتلاقي على البوردة مرسوم الاطراف بتاعة الريلي ومرسوم طرف التغذية، وبيقول لك ان هنا التغذية والطرفين التانيين طرفين الخارج او اللود اللي بيخرجوا الريلي، وبالتالي بيتولد مجال مغناطيسي. المجال المغناطيسي بيؤثر على الجزء الميكانيكي، وبالتالي الجزء الميكانيكي بيتم تحريكه وبيقفل التحويلة ديت، فبيخليها في وضع الأون عطلان. أو ما هي أعطال الريلي؟ تمام، طبعا أعطال الريلي كتيرة. طبعا أهمها وأهم حاجة إن أنت ممكن تلاقي الكويل نفسه
قاطع بتيجي تقيس طرفين الكويل ما بيديكش قرايه او بيديك اوبن لوب. طبعا اوبن لوب يعني في قطع في الكويل، وبالتالي الريلي ده بايظ. بيجي بعد كده عطل تاني، ممكن تلاقي الكويل سليم وبيديك قرايه، ولكن طرفين الريلي اللي هما المفروض بيقفلوا على بعض، تمام، بيبقى وطبعا ده الجزء ده اللي بيهتم بيه تقريبا الفنيين اللي بيشتغلوا في الثلاجة او الغسالة او التكييف، او عموما بيشتغلوا في الاجزاء الالكترونية او البوردات. ازاي نعرف ان الريلي ده لادع؟ وده ناتج عن ارتفاع في درجة الحرارة بتاعت الريلي الداخلية، وبالتالي الطرفين دولت طبعا بيبقوا عبارة من جوه الريلي عبارة عن ريشتين، الريشة بتبقى رقيقة جدا مع ارتفاع درجة الحرارة، ممكن ان هي بتلدع مع الريشة التانية، وبالتالي لما بتفصل عن الريلي الجهد الكهربي فبيفضل شغال. طبعا ده عطل تاني ومشكلة تانية، تمام، بتواجه برضو، بنلاقيها طبعا موجودة في التكييف على شكل ان انت بتبقى فاصل جهاز التكييف وبيبقى الوحدة الخارجية شغالة. طب ده ايه السبب؟ السبب ان الريلي، تمام، هو ما عليهوش جهد مطبق، ولكن في لدع في الريلي، وبالتالي هو شغال دايركت، فانت بالتالي ده انت بتشيله وبتغيره. العطل اللي بعد كده ان انت ممكن بتدي تغذية للريلي، تمام، وبتطبق عليه التغذية بتاعته وليكن 12 فولت دي سي، وبتلاقي ان مفيش توصيل او مش موصل، تمام. برضو دي بتبقى مشكلة في الريشة اللي من جوه في الجزء الميكانيكي، تمام، بتبقى في مشكلة حصلت مش مخلية الطرفين ان هما يوصلوا ببعض. في بعد كده اخر عطل معانا ان انت بتلاقي الريلي انت مطبق عليه الجهد، تمام، وبتلاقي الريلي موصل معاك وسليم ومية مية، لما بيجي يتحط تحت ضغط او بتحط اللود عليه، ايا كان اللود اللي انت حاطه، اذا كان كمبرسور تكييف او ثلاجه، اول ما بيبتدي يتحط تحته لود وبيبتدي يسحب امبير بتلاقيه فصل. والمشكله دي بسببها، سبب المشكله ديت الاجزاء الميكانيكيه اللي من جوه بتاعت الريلي مع العمر الافتراضي بتاعها بتاثر من جوه، وبالتالي ده انت بتشيله وبتغيره. في بعد كده اعطال بمجرد النظر، اول ما بتبص على الريلي بتعرف ان الريلي ده بايظ. زي مثلا بتلاقي طرف من اطراف الريلي مكسور، او بتلاقي شرخ في الريلي، ده على طول انت بتغيره من البوردة. برضو عن طريق النظر، لو لقيت الريلي محروق او سايح او دارب بتعرف على طول ان في مشكلة. نيجي بعد كده على النقطة رقم 6، طريقة الكشف على الريلي. طبعا معانا 3 طرق هنكشف بيهم على الريلي. طبعا ال3 طرق هنستخدمهم كلهم في الجزء العملي ان شاء الله. خليكم معانا لاخر الفيديو ان شاء الله، وهتستفيدوا بالجزء العملي وهتعرفوا ال3 طرق دولت. اول طريقه معانا ان احنا هنستخدم الافوميتر. ازاي؟ عن طريق استخدام الافوميتر هنقدر نكشف على الريلي ونعرف اذا كان هو سليم ولا لا. الطريقه رقم 2 عن طريق الباور سبلاي، تمام، ان احنا هنديله الجهد اللي مطلوب وهنشوفه اذا كان سليم ولا بايظ. والطريقه رقم 3 لو انت ما عندكش افوميتر او ما عندكش باور سبلاي، ممكن عن طريق بطاريه 9 فولت، تمام، نقدر نختبر بيها الريلي، وهنشوف الكلام ده في الجزء العملي ان شاء الله. هنيجي بعد كده على اخر نقطه في الجزء النظري، النقطه رقم 7. الطريقه الصحيحه ان احنا نقدر نقرا البيانات اللي موجوده على الريلي او الداتا شيت بتاعت الريلي. طبعا اي ريلي انت بتجيبه بيبقى مكتوب عليه البيانات بتاعته. طبعا عشان تقرا البيانات بشكل دقيق على الريلي او تقرا الداتا شيت بتاعت الريلي، انت بتهتم ب3 حاجات، دول تقريبا اللي انت بتهتم بيهم في شغلك.
رقم واحد، الريلي ده بالجهد المطبق عليه عشان يشتغل، او بيشتغل على كام فولت. رقم اتنين، بيستحمل كام امبير او الماكسيمم امبير اللي يقدر يتحمله الريلي. اللي بعد كده بيحصل ان هو ممكن يتحرق. رقم ثلاثة، الفولت اللي بيقدر ينقله، تمام، او اقصى فولت ممكن ينقله. هنيجي بعد كده هنخش على الجزء الثاني من الفيديو، اللي هو الجزء العملي، وان شاء الله تستفيدوا منه. وهحاول في الجزء العملي دوت هطول معاكم شوية، بس ان شاء الله مش هتحسوا بالوقت، وان شاء الله الجزء العملي هيبقى مفيد لحضراتكم وتقدروا تستفيدوا بيه. ودلوقتي معادنا مع الجزء العملي، الجزء اللي بينتظره الفنيين والطلبة والمهندسين. لو احنا معانا ريلي وعايزين نعرف اطرافه، ونعرف اذا كان هو سليم ولا لا، وازاي بنعرف نقيسه. تمام. هناخد معانا مثال في الفيديو ده، الريلي اللي قدام حضراتكم دوت. تمام. انتم ملاحظين معايا ان الريلي ده عبارة عن طرفين. تمام. اول ما بيجيله جهد التغذية بيطبق على الريلي، طبعا النقطتين دول بيوصلوا ببعض. تمام. الريلي اللي قدام حضراتكم دوت. تمام. البيانات مكتوبة وظاهرة. جهد التغذية بتاعه 12 فولت دي سي، وبيستحمل لحد 20 امبير الماكسيمم، وبيقدر ينقل جهد 250 فولت اي سي الماكسيمم بتاعه. تمام. هنيجي نقلب الريلي من تحت زي ما انتم شايفين كده. هنلاقي البناية ديت والبناية اللي جنبها. تمام. هنلاقي مترقمين. تمام. زي ما انتم شايفين كده، ادي 1، ادي 2، ادي 4، ادي البناية ال5. هنلاقي ان البناية 1 والبناية 2 ما بينهم مقاومة، اللي هو الكويل اللي احنا اتكلمنا عليه في الجزء النظري. تمام. وهنلاقي البناية رقم 4 والبناية رقم 5. تمام. ما بينهم سويتش او المفتاح. تمام. وهما النقطتين دول اللي هما بينقلوا لي الفولت للود اللي احنا حاطينه على الريلي. تمام. خدوا بال حضراتكم من حاجة مهمة جدا. النقطة رقم 5 هي نفسها، لو قلبنا الريلي كده من فوق، تمام، هي نفسها البناية اللي فوق ديت. تمام. والبناية رقم 4 اللي هي دي، تمام، هي نفسها البناية اللي فوق دي. تمام. يعني نقدر نقول ان 4 و5، تمام، 4 و5 هما اللي من فوق. تمام. اللي بنقدر ننقل من خلالهم الجهد اللي احنا عايزينه لللود اللي متوصل مع الريلي. تمام. يبقى عندنا الريلي ده عبارة عن سويتش بينقل الفولت اللي موجود على الرجل رقم 4 بيوديها على الرجل رقم 5. تمام. واللي هي بتبقى مخرجة للحمل اللي متوصل على الريلي. تمام. طب هنتأكد من الكلام ده ازاي؟ تمام. هنيجي كده على الافو بتاعنا. تمام. وهنظبط الافو على وضع التصفير. تمام. ونتأكد من الكلام اللي احنا قلناه. ادي دلوقتي الريلي قدام حضراتكم اهو. تمام. هنيجي على الرجل رقم 4. تمام. اللي هي الرجل دي زي ما انتوا شايفين كده. تمام. وهنقلب الريلي. تمام.
وهنحط الطرف التاني من الافو على البناية اللي فوق زي ما انتوا سامعين كده صوت صفارة. تمام. معنى الكلام ان البناية رقم 4 هي نفسها البناية اللي فوقيها. تمام. وهنيجي على البناية رقم 5 اللي قدام حضراتكم دي، رقم 5. تمام. وهنحط الطرف الثاني من الافو على البناية اللي فوقيها بالطريقة دي كده زي ما حضراتكم سامعين. تمام. الاختبار ده بيبين لنا ان البناية رقم 5 هي نفسها اللي فوقيها، البناية رقم 4 هي نفسها اللي فوقيها. كده اتأكدنا تمام ان الجزء الميكانيكي واصل ببعضه. البناية رقم 5 واصلة بالبناية اللي فوق، البناية رقم 4 واصلة بالبناية اللي فوق. تمام. هنيجي بعد كده هنخش على القياس بتاع الكويل. هنيجي نبص كده. تمام. البناية رقم 1 البناية رقم 1 والبناية رقم 2. تمام. زي ما هو موضح كده في الصورة. هنيجي بعد كده على الرجل رقم 1 والرجل رقم 2. تمام. وده الكويل بتاع الريليه. تمام. وهنجيب أطراف الآفو. تمام. وهنوصلها تمام في الكويل زي ما انتم شايفين كده على الآفو. القراية اللي مديها لي 163 أوم تقريبا. طب معنى الكلام ده ان الكويل ده سليم. تمام. والريليه ده سليم. تمام. دي اول طريقة من طرق اختبار الريليه، ان احنا بنستخدم الافوميتر. تمام. في تحديد اذا كان الريليه ده سليم ولا لا. زي ما قلنا بنجيب اطراف الافو على طرفين الكويل 1 و2. تمام. وبنقيس. تمام. المفروض بيدينا قراية او بيدينا قيمة. تمام. القيمة دي بتدل ان الريليه ده سليم والكويل سليم. تمام. دي اول طريقة. الطريقة التانية تمام ان احنا بنستخدم الباور سبلاي اللي قدام حضراتكم دوت. تمام. هنستخدمه في تحديد اذا كان الريليه سليم ولا لا. تمام. هنظبط الباور سبلاي على 12 فولت. تمام. وهنديله التغذية بتاعته المناسبة. تمام. ادي طرفين التغذية 1 و2. واحد هيقول لي طب انا تغذية الريليه ده 12 فولت دي سي. طب انا اعرف ازاي ان الرجل ديت هتاخد الطرف الموجب او السالب والرجل التانية هتاخد موجب ولا سالب؟ اقول له مش هتختلف في الريليه، مش هتختلف. لو خليت الموجب هنا والسالب هنا تمام هيشتغل معاك، ولو عكست برضه هيشتغل معاك. تمام. الكلام ده لو الريليه خارج البوردة. خد بالك من الكلام اللي انا بقوله، لو الريليه خارج البوردة. انما لما بيكون راكب في البوردة طبعا ما ينفعش ان انت تخلف الطرفين الموجب والسالب، لان انت ممكن تحرق عناصر تاني في البوردة، لان بيبقى الريليه راكب في البوردة ومتثبت. تمام. وبيبقى واخد ال 12 فولت الدي سي بتوعه من المكثف الرئيسي مثلا. ال 12 فولت بيبقى واخدهم منه. فبالتالي انت كده حددت على البوردة ان الرجل رقم 1 هي السالب
المكثف، والرجل رقم 2 هي الموجب. فلما انت تيجي تدي رجل رقم 1 موجب ورجل رقم 2 سالب، فانت بالتالي عكست الجهد اللي مطبق على المكثف اللي موجود على البوردة، فبالتالي انت ممكن تحرق المكثف وممكن تحرق عناصر في البوردة. فافضل اختبار للريلي ان انت بتخرجه بره البوردة وبتقيسه خارج البوردة خالص. تمام. هنيجي نمسك الريلي وهنطبق عليه ال 12 فولت. ادي اول طرف، تمام، الموجب، والطرف السالب. سامعين حضراتكم الصوت؟ تاني، ده صوت الريلي. تمام. معنى الكلام ده ان الريلي ده سليم. بنوصل الجهد المطلوب. تمام. كده الريلي المفروض ان النقطتين اللي من فوق موصلين ببعض، وعشان نتأكد من الكلام ده هنقيس بالافو بتاعنا الطرفين اللي من فوق وهنشوفهم. ادي اول طرف، وادي الطرف التاني. زي ما انتوا سامعين كده، يبقى الريلي ده سليم وشغال. تمام اهو، نقطتين متوصلين ببعض. تمام. هنيجي نفصل التغذية عن الريلي ونيجي نقيس تاني. زي ما انتوا شايفين كده، سويتش اوف. تمام. كده فصل النقطتين عن بعض، مش موصلين. تمام. يبقى احنا كده استخدمنا طريقتين. اول طريقة اللي هو عن طريق الافوميتر. تمام. بنقدر نحدد اذا كان الريلي سليم ولا لا. تمام. والطريقة التانية اللي هي عن طريق الباور سبلاي، ان انا بظبط الجهد المناسب للريلي. تمام. اذا كان 6 او 9 او 12. الريلي اللي موجود معايا كان 12، فانا ظبطت الباور سبلاي على 12 فولت. تمام. واديته الجهد المناسب واشتغل معايا. طبعا لو في مشكلة في الريلي لما بطبق الجهد عليه الريلي مش بيشتغل. تمام. الطريقة الثالثة معانا النهاردة، لو انت مش معاك الافوميتر ولا مش معاك الباور سبلاي، ممكن من اي سوبر ماركت. تمام. بتشتري البطارية 9 فولت دي. تمام. دي كافية ان انت ممكن تختبر بيها الريلي وتعرف اذا كان هو شغال ولا لا. تمام. طبعا الريلي هو 12 فولت دي سي، وطبعا دي 9، فهتقول لي ازاي البطارية 9 هتشغل الريلي 12؟ هقول لك في حاجة اسمها المينيمم فولتج اللي هي ممكن تشغل الريلي. تمام. يعني هو 12 فولت دي سي ده الطبيعي. تمام. اللي بيشغل الريلي، ولكن في حاجة اسمها مينيمم فولتج. تمام. اللي هي بتبقى 7 فولت تقريبا، ومعانا هنا البطارية دي 9، فبالتالي الريلي برضه هيبقى شغال معانا. تمام. تمام. زي ما انتم شايفين البطارية. تمام. بنوصلها احنا. تمام. بنيجي بنوصلها بالريلي. قدام حضراتكم. تمام. بنوصل الطرف الاولاني وبنيجي بنوصل الطرف الثاني. تمام. زي ما انتم سامعين كده بيشتغل معايا على 9 فولت، مفيش اي مشاكل. تمام. يبقى كده ملخص الجزء العملي. تمام. هنتكلم بسرعة كده ان احنا عندنا 3 طرق ممكن نقيس بيهم الريلي عملي. اول طريقة الافوميتر، الطريقة رقم 2 الباور سبلاي، الطريقة رقم 3 البطارية 9 فولت. تمام. دلوقتي احنا معانا مجموعة
من الريليهات، في منها السليم وفي منها البايظ. تمام، هنعرف وهنستخدم الطرق بتاعتنا، وهنعرف الريلي السليم والريلي البايظ برضو بالقياس. تمام، طبعا معانا اول ريلي. تمام، بسرعة كده هنوصله. زي ما انتوا سامعين كده الصوت ده، يبقى الريلي ده سليم. هنمسك ريلي تاني، ريلي زي ده كده. تمام، زي ما انتوا شايفين كده برضو بيشتغل 12 فولت دي سي. تمام، هنديله التغذية ونشوف. زي ما انتوا سامعين صوت. ده سليم شغال. تمام، هنيجي بعد كده معانا الريلي ده. هنيجي نقيس كده الريلي ده. تمام، وهنديله التغذية ل 12 فولت. تمام، زي ما انتوا شايفين كده هنلاقيه ان هو مفيش صوت ومش شغال. تمام، هنيجي هنختبره بالافو. تمام، وهنشوف. تمام، المفروض ده الكويل بيديني قراية. تمام، على الافو مش جايب حاجة خالص، اوبن لوب. تمام، يبقى ده في قطع في الكويل بتاع الريلي. تمام، وفي مشكلة وبايظ. تمام، طبعا الريلي ده تمام زي ما انتوا شايفين كده 5 أطراف من تحت، طرفين اللي من تحت اللي على الأطراف ده تغذية الريلي الكويل. تمام، والطرف اللي في النص ده الكومن، والطرفين التانيين التحويلة، لإما عايز انت الجهد يعدي على المسار ده أو يعدي على المسار التاني. تمام، ده نوع تاني من الريلهات. تمام، برضو نفس الكلام ريلي. تمام، طرفين تغذية وطرفين التوصيل. وبالتالي احنا عرفنا ازاي ان احنا نختبر الريلي عملي وازاي نقيسه، واذا كان في مشكلة يفضل ان هو يخرج بره الدايرة عشان ما تحصلش مشاكل تانية في العناصر الموجودة في البوردة. ودي كانت مراجعة سريعة كده عن الريلي وازاي ان احنا بنختبره. ويا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.